أعزائي عزيزاتي متتبعي الموقع الإلكتروني babsahra.com، دائما في إطار هذه الجولة بين أروقة المعرض الجهوي الخاص بالكتاب والمنظم من طرف المديرية الجهوية للثقافة، نستضيف اليوم فنان تشكيلي كبير من أبناء المنطقة، له إبداعات خاصة وله كذلك تألق كبير في هذا المجال، سي فريد بوسلهام. مرحبا بك. عبد ربي فريد بوسلهام، من مواليد 1993، كنقرا في الثانية بكالوريا شعبة الفنون التطبيقية بثانوية التميز التقنية، وكنحضر في هذا المعرض هذا، كان المعرض الكتاب معرض فردي كنعبر فيه في اللوحات ديالي على الشعور ديالي من اجل الاصدقاء ديالي، الاساتذة ديالي، العائلة ديالي. شاركت في عدة ملتقيات وطنية وجهوية عالمية، وكنمثل فيهم كأصغر مشارك في العالم العربي وفي العالم كاع، وكنمثل ديما الجهة ديالي وكنمثل حتى المغرب، كنعطي أحسن صورة للمغرب، ولكن ما كاينش واحد الدعم اللي سميتو هادشي، كان هادشي اللي كيما شتي هادشي كامل كنتقاتلو كنكافحو، فهمتي، كنخدم باش ندير هادشي، باش واخا ما كاينش داك الدعم باقي كنكافح، وكنتمنى اللي يشجعنا ويساعدنا باش نزيدو حتى انا ان شاء الله. بغينا ما كرهناش نكون فنان عالمي، نمثل المغرب ونمثل العرب كامل بصفة عامة. واخا خاصني شحال كنقول كنقنع راسي بلي ما خاصني تشجيعات. السلام عليكم. تشجيعات، ماشي تشجيعات، خاصني التشجيعات المادية من طرف هاد الناس هادو اللي كيقولوا لنا كنشجعهم، ما شفنا والو، كيجينا والو. هادشي كامل كما قلت لكم. فريد بوسلهام هو واحد الفنان تشكيلي مبدع اللي في بدايات المسار ديالو، اللي تعرفت عليه في جمعية المبدعين الشباب طيلة 3 سنوات، تعرفت عليه في مجموعة من الاعمال ديالو التشكيليه اللي ثارت الانتباه ديالي، واعمال تشكيليه اللي كتشوفها ما كتشوفش الابداع ديالو والاحتراف ديالو.